انت بتعرف موجة هالارهاب اللي طلع الايام، الحكومة معتبرتهم عم يأسسوا للارهاب الديني من خلال الصغار اللي عم يدرسوهم، وكأنهم عم يدرسوهم بالقنابل والرشاشات. والله أنا ما عم صدق. بس عمي، أنا كيف بقدر أخدمك؟ انا بدي اياك تسكن لي اياهم عندك كم يوم لبين ما الاقي لهم دوباره وطالعون برات البلد. اعتبر إنه بيتي بيتهم والصدر إلهم. بس يعني اذا انمسكوا رح تكون في عليك مسؤوليه كبيره، ويمكن يعتبروك شريكهم، وخاصه انه معروف عنك انك متدين. عمي أبو صالح، أنا متدين مو إرهابي، يعني مثلهم مثلي. بعدين يعني أنا ما عم أعمل شيء عم أغضب فيه رب العالمين. أنا عم أعمل شيء عم شيل الظلم عن مجموعة شباب، وهذا بيرضي رب العالمين. معلش عمي اديب، فكر منيح ولا تتسرع وتعطيني جواب. فكرت وخلصت. بعدين البيت للمرحومة والدتك الله يرحمها، وفي واحد من المطلوبين ابن أختك. عمي، عندي فيك الليلة تبعتهم. من شان الله فكر منيح، انت بتعرف قديش اللي بعزك، يعني اذا صار ما صار لا سمح وأنا الله. قلت كلمة عمي أبو صالح، لا تطلعني ولد صغير. لك الحج فؤاد عرف يربي. يا سيدي الليلة أو ليلة بكرة راح يكونوا الثلاثة أمانة بين إيديك، بس ما بدي حدا من أهل الحارة يشوفهم فايتين لعندك أو يدرى بوجودهم عندك بنوم لحتى أجي أنا وطالع. اطمن عمي، متى ما فاتوا لهون ما في جنس مخلوق رح يدرى. سؤال أخير عمي، أنت في حدا من قرايبينك أو أصدقائك يعني بيجي بيروح لعندك؟ لا والله، مثل ما بتعرف أنا رجال وحداني. في واحد بس صديقي الله هداه على إيدي، بيروح وبيجي، إذا زيارته بتعمل مشكلة بلها. لا ابني لا، الحرص واجب، بس يعني إذا بتقدر تخفف له زياراته بيكون أضمن. بس إذا صاروا إجا لعندك خلي الشباب يطلعوا يتخبوا بالغرف الفوقانية وما تخليه يشوفهم النوم. إن شاء الله ما بتكون إلا رضيان وبكون عند حسن ظنك. فكر قديش بدك تتغلب فيهم، لأنك أنت اللي رح تأمن لهم أكلهم وشربهم وأي طلبات بيحتاجوا لها. أنا بخدمتهم عمي. مسيك هدولي كم ليرة من شان تصرف عليهم. لك مسيك عمي أديب، الحق حق، أنت ما لازم تدفع ولا قرش من جيبتك. معقول يعني ندفعك مصاري فوق ما أنك عم تخاطر بحالك من شأنه؟ بس هيك كتير عمي أبو صالح، والله كتير. معلش عمي، أنت ما بتعرف شو بتحتاج. بعدين هدول جماعة بياكلوا مثل الوحوش، وأنت كمان عزيز وغالي، ومن حقك إنه تشبرق حالك شوي. خيرك سابق عمي أبو صالح، وأنت مغرقنا في فضايلك. هذا غير إنه ما بتعرف إمتى ممكن تتيسر طلعتهم برات البلد، يعني ممكن تتعسر. هلا مو ربك هو اللي بيسر وبيعسر؟ عمي أبو صالح، حتى لو ضلوا عندي طول العمر بإذن الله أنا قلت كلمة وما رح أرجع عنها. طيب عمي أنا بستأذن، يا الله السلام عليكم. كثير طيبة القهوة، يسلموا ايديكي. ان شاء الله الف صحة. على قلبك. قولوا خانم بكره لا تنسي السهرة عندي ها. ان شاء الله. اوكي؟ اكيد. باي. باي. الله معك. الله يسلمك. الله معك، مع السلامة. شوفي شو اللي بينك وبين مدينة؟ شو ها؟ ليك ولا انا مالي عمية ولا حوبة، شو في بينك وبينها؟ ماما بيني وبين رودينا خانوا. لا تطليعاتها إلك عجبتني ولا همسكن مع بعض، شوي تاني تمسك لإيدها. كانت عم تحكي لي عن جوزها واولادها. وإذا بدها تحكي لك عن جوزها وولادها لازم تلزق فيها. يا ماما انا كنت لازق فيها، هي كانت قاعدة محلك ليكي في نص متر. شو كانت عم تقول لك؟ حكي مثل كل الحكي اللي بنحكيه قدامك. لك رودينا أكبر مني ب6 سنين، مجنون أنت؟ ان شاء الله تكون اصغر منك ب4 سنين. انت شو مفكرتيني؟ بعدين مو على اساس انت اكبر منها ب6 سنين. هي هيك قالت لك؟
لا لا، مو هي اللي قالت لي. وعم تضحك كمان؟ ماما، طنط رودينا مثلها مثلك. يعني انت بتتخيلي انه يصير شي بيني وبينها؟ ليك يا امين، رودينا من طول عمرها متصابيه، خليها تفرجيك مواليدها. انت بالنسبه إلها ولد باول عمرك. بعدين شو قالت لك عن جوزها؟ يعني ما لمحت لك شيء؟ ابدا ابدا. بغضب عليك اذا لمحت لك بشيء وخبيت علي. لا، وقال انا كمان كنت بدي اخطب لك بنتها نورمان. شو هالحكي؟ بدون ما تقولي لي؟ طمن، ما رضيت. قال ما بدها تتجوز قبل اخواتها. يعني ما حكت لك؟ لا والله. لكان اذا حاطه عينها عليك شلون بدها تحكي لك؟ ماما، انت هيك عم تظلميها وتظلميني معها. يعني معقولة انا اطلع على وحدة عندها احفاد؟ انت بجوز لا، بس هي. انا لسه ما نسيت زوج مروه كيف صارت تدلع له وتمزح معه مسح ثقيل. طيب طولي بالك وروقي وتأكدي انه ابنك يامن واعي وقد حاله. من يوم ورايح كل ما بتكون رودينا سهرانه عندي وشك ما بتشوفه بالبيت. سمعان شو عم اقول لك؟ ماشي. والله تاريخي مو قليلة يا ماما. أهلين معلم، خير. ومنين بده يجي الخير اذا كل يوم والتاني عم تعلقني مع الزباين؟ أنا لكن انا لو حضرتك ما غبت اليوم نهار كله ما كانت خلصت سيارة سيادة الديوان؟ طيب شلون بدها تخلص إذا لهلا ما جبت لي القطعة؟ يعني لو جبتها رح اعرف ركبها لحالي ولا بدك جابر يركبها؟ معلم ما تحط كل الحق علي، يعني أنا ما غبت إلا الشديد القوي، بعدين أنت جيب لي القطعة وأنا بربع ساعة بمشي لك السيارة. وكمان عم تعيط بوشي؟ لا تأخذني معلم، إن شاء الله أنا صاير عصبي هالكم يوم. والعصبية ما بتناسبنا ولا بتناسب الزباين. مو انت اول واحد بيموت ابوه. وهلا شو اللي بتأمره معلم؟ تعطيل عن الشغل ما في، غياب بعذر وبدون عذر ما في. هاي الورشة عم تشتغل منيح لأننا حاضرين طول الوقت. بدك تطمع غياب شوف لك ورشة تانية. لا معلم لا، أنا ما بستغني. معناته بتشتغل بما يرضي الله. حاضر، غيره؟ أنا رايح جيب القطعة. عم تدور على حجة لتقلعني من الشغل يا عاطل؟ مرحبا يا. لك وينك أنت؟ ما قالوا لك بالبيت كم مرة سألت عنك؟ لهيك انا جاي لعندك خير. راتب موسى عم تشوفه؟ ينذكر وما ينعاد. ليش عامل معك شيء؟ فشرت عينه بس مو تارك حدا من شره. طيب وهلا وين بقدر لاقيه؟ موجود، وين بده يكون؟ إيه امه قالت لي انه سافر على الخليج من اكثر من 10 ايام. بالله لكان هذا اللي كان سهران بالقهوه ليله امبارح مين؟ امبارح؟ شو في لك ايهام؟ ليكون عامل له شي فصل معك انت الثاني. لا مو مساوي شيء، بس كنت عاوزه بخدمه. لك اوعك تقرب منه، واذا صار وسلمت عليه عد اصابعك منيح. راتب اللي كنت تعرفه ما عاد تعرفه. شو هالحكي؟ هلا مشان راتب كنت عم تسال عني؟ ايه والله، لاني عاوزه كثير ضروري. لك اذا قايل لامه انه مسافر على الخليج معناتها هربان من شيء، ليكون هربان منا. لا ليش ليهرب مني؟ بس انا عاوزه ضروري، بدي اشوفه، وين بلاقيه؟ لك على المضمون على 10 بالليل بتلاقيه بقهوه غير اللي كنا نقعد فيها، ومتعرف على شله جديده كلها زعران مثله. ايوه، وفيك تدلني على القهوه؟ إيه ما بدلك غير لتقلي شو عامل معه. هلا خلص بس شوفه انا بعدين بحكي لك القصه. إيه ما حذرت. لك باسم الله يخليك. لا لا خلص رح احكي لك القصه، فاهم علي؟ لو سمحت بس بدي اسال اذا اجى لعندكم شاب عمره شي 16 سنه اشقر بشي حادثه سياره اسمه ربيع. لا ما حيعرف يحكي لانه هو متخلف عقليا. طيب شكرا.
وهي اتصلت بكل المستشفيات اللي بمنطقتنا، ما حدا شافه. يا أنسي سوزان، ربيع كل أهل المنطقة بتعرفه وبتعرف بيته، إلا ما حدا يلاقيه وجبنا إياه بإذن الله. بلكي راح على غير منطقة؟ والله ما بعرف. مساء الخير. اهلين ماما، مساء النور. تيتي ضاع عمو ربيع. شو؟ طلع بابا وجدته وعمي سوسن يدوروا عليه. ماما معقول تطلعي من البيت وتتركي باب جنينة مفتوح وانتي بتعرفي وضعه لربيع؟ أنا؟ يا رب يكونوا لاقوه. هاي رفيق راتب، بس هو وينه لفنديه؟ مو مشكلة، شو ورانا بنستنى. لا يحلموا بلحظة سلم وبكفي راح طفي ناري وبكفي راح طفي ناري وبكفي راح طفي ناري. انه ليش لهلا لحتى خبرتوني؟ ببساطة لأنه معمي على قلبنا، بعدين أخوك فؤاد من الصبح ونحن عم ندق له تليفون خطه مسكره. بعدين مين ترك الباب مفتوح؟ أنا طلعت مستعجلة. شو بابا لقيتوه؟ لا باين لا بسما ولا بأرض. طيب انتوا شلون بترجعوا بدون ما تلاقوه؟ شو يعني أنا تركت الباب مفتوح قصداً؟ طيب مهدي وينه؟ من وقت ما طلعنا ما شفناه. يا رب يا عمو مهدي تلاقيه. مهدي، امتى بدنا نلبس الخواتم؟ امتى بدك؟ مهدي، اليوم اذا لقوا اخي ربيع بدي فاتح ماما وبابا سوا بالموضوع. ليش اخوك رضع؟ رد. الو، اهلا بالحبيب. والله قاعد انا وخطيبتي. لا اليوم ما في مجال، اذا في مجال تاجل لي هلا بكره بنطلع سوا. ايه امتى؟ خلص اتفقنا. اوكي باي باي. لوين بدكم تطلعوا سوا؟ بدنا نطلع على بلودان، في فيلا هنيك لرفيقنا عاملينها كازينو. بدك تلعب قمار؟ هو بده يلعب، انا بدي اتفرج، بس ما بدي خليه يلعب كثير. ما فهمت. هلا يمينها من القصه، صحيح شو بدي اقول لك؟ بكره مو بس نخطب تقولينا بدنا نتجوز بسرعه، ما في زواج قبل 2 2 يا ضلالي؟ إيه كان مو بالاول لحتى تتعبى جيبتي؟ ها، على اساس لهلا ما عبيت جيبتك. جيبتي؟ بعد لحما انا قلت جيبتي؟ انا قصدي انه لحتى تتعبى جيوبي كلها. ايوه. أنا آسفة. ردينا، هذا الولد إذا صار له شيء يكون خطية برقبتك.
أنا دايما بقلكم خلوا الباب مسكر افتحوا. مو انت اللي خليتي الباب مفتوح؟ بلا، بس أول مرة بعملها بحياتي. عم ببكي حق آدم. شوفي رودينا، أنا حكون واضح معك. أنا لا تهتمي فيني، اهتمي ببيتك بأولادك، خليهم يشعروا إنه في عندهم أم عم تسأل عنهم. أنت إمتى آخر مرة قعدتي مع بناتك؟ إمتى سألتيهم كيفكن؟ سعيدين مبسوطين منيرين على عينهم؟ إمتى؟ خلص رح ضل مقبورة بالبيت. مقبورة؟ هذا اللي فهمتيه مني إنه مقبورة؟ إن شاء الله حاجة، سكاكين عم تقطع جواتي. خلص أنا المذنبة، الحق علي. بس أنت وأولادك لازم ترجعوا تدوروا عليه، لازم. شو عمو؟ ما لقيته. كمان انت ما لقيته؟ ما لقيته، عم اقول لك ما خليت شبر الا ما دورت فيه عليه، ما لقيته. ماما الشبكة. سوسن تعمل شوي. وبعدين شو العمل يعني؟ مؤيد يعني شو برايك؟ شو قدرانين نعمل نحن هلا؟ هلا يعني نحن لو حطيناه بمصحة ما كان احسن لنا وله؟ الثاني انا رايح ادور عليه وانا وحظي. عمو مؤيد خدني معك. عادي امشي تعال. بقى شو قلتي؟ والله صعب نفتح الموضوع معهم. انت اللي قلت انه لازم ما يعرفوا انه نحن عرفنا مشان ما نحرجهم. وغيرت رأيي. امك مقصرة وابوكي واصلة معه للطلاق. بركي اذا تدخلنا ممكن نغير شيء او نصلح شيء. ما اتصل، معناتها مو جاي. عم شو ماشي بصحراء شغلت شوية سوق؟ برافو عليه، جاي قبل ب10 دقايق. اطلع ولا ما اطلع؟ اطلع ولا ما اطلع؟ لو رحاب تقبل وتحبني مثل ما حبيتها. وينك هلا يا رحاب؟ وينك؟ تعي وخلصيني من الموقف.
لا يوفقك، لك يخرب بيتك ما عندك دم؟ سلامتك ان شاء الله. الله لا يسلم فيك ولا عظمي. والله ما كان قصدي رعبه. لك حل عن ظهري بقى، لك يخرب بيتك ما اغلظك. شبكي والله انا ظريف ولطيف، لك والله قلبي على نار. عدي معي بس 10 دقائق وحياتك ما بتندمي. انا بفرجيك. لك يخرب بيتكم ما عندكم ذوق. ومي وسخه كمان. لك بتستاهل خرجك الله لا يهمك. مساء الخير. مساء الخيرات. مساء الخير. صار وقت الدواء اللي اجيب لك اياه. ريحان تعالي دقيقة، تعالي شوفي شو عملت بهداك الخميس. هذا انت اللي زتيت عليه المي الوسخة؟ ايه بيستاهل خرجه الله لا يقيمه، يخرب بيته ما اغلظه. خليه يتعلم كيف يتغرز على بنات الناس. لك تسلم لي يا احلى اخ بالعالم. شو بابا؟ حكيت مع صاحب المصنع سامر ياسين ولا لساتك مخجول؟ حكيت. ايه حكى وما رد عليه، يخرب بيته ما اوضحه. لك هي اصابة عمل، واقل شيء انهم يعملوا لك عملية تغيير المفصل، ما بيكفي اللي صار فيك. ولما رد عليه ابو زياد مدير التشغيل قال له هي طلع لكم 45,000 ليرة تعويض، اعملوا له العملية منهم. لك يا ماما انا سألت وقالوا لي اجرة العملية مع حق المفصل يمكن تكلف اكثر من 145,000. لك يا بنتي ان شاء الله بتطيب وبرجع بمشي عليها مثل الاول واحسن. فشرت عيونهم، انا ما رح اسكت. ولا انا. واذا ضلوا ميبسين راسهم انا رح خلي المحامية ترفع عليهم دعوة، والله لطلع حقنا من عيونهم. انا رح اقوم احط لكم العشاء. يعني إذا ما طلعت شو بدها تعمل؟ يا ريتني جبت لها الساعة والمصاري وخلصت منها. صار له ربع ساعة فايت على البناية، وينه؟ إذا ما طلع اللي عندي وين بده يكون راح؟ خلص بقى ماما طولي بالك، إلا ما يلاقوا. هي بابا حط خبر عند كل مخافر الشرطة، وسوزان بلغت كمان كل المستشفيات، يعني أول ما يلاقوه حيخبرونا دغري. أنا الحيوانة، أنا اللي خليته يضيع. ماما الله يخليكي ما تحكي عن حالك هيك، وصارت يعني شو أنت تركتي الباب مفتوح قصدا؟ قولوا لحالكم هالحكي، ما شفتوا كيف كنتوا عم تطلعوا فيي؟ ولا أبوكم؟ على سيرة بابا، ماما فيني افهم يعني انتوا ليش بعاد عن بعضكم؟ زمان
كنتوا تقعدوا سوا لحالكم، تطلعوا تتعشوا سوا لحالكم، تتغدوا، تعملوا زيارات. هلا كأنكم غربة عن بعض. ماما يعني في شغلة هيك بدي احكي لك اياها، بس يعني خايفة تتحسسي مني. بدي اقول لك انه ليلة امبارح انا واخواتي سمعنا الخناقة كلها بينك وبين بابا. يعني صوتكم العالي هي اللي جابتنا. صوتنا العالية ولا كنتوا عم تتنصتوا؟ لا والله، لا والله ما تنصتنا، بس ماما هن جملتين يعني سمعناهم وفهمنا القصة كلياتها. فهمتوا القصة كلها؟ إلا نورمان، بظن إنها ما فهمت شيء. كان لازم تقولوا لها لنورمان كمان، وليش لا؟ قولوا لنيفين، قولوا لفداء كمان. بابا طول بالك واهدى. لك إيه في ام بالعالم مثل امك؟ على كل حال انا وسوسن حكينا بالموضوع ويمكن عرفنا شو سبب المشكله. يعني شو سبب المشكله؟ امك طبعا رودينا خانوا. بابا ماما حاسه حالها عم تكبر وهذا اللي عم يضوعها. شو هالحكي؟ صدقني انت اللي بتعرف سن اليأس شو ممكن يعمل على النسوان. لك حبيبي ما انا كمان صرت بسن اليأس، ليكني عم بتعامل مع امك بشكل طبيعي جدا وعم بتعامل معكم بشكل عادي، ولا النسوان بيكبروا قبل الرجال. مزبوط مزبوط اني عم اكبر، ويمكن هذا اللي مخلي تفكيري يتشتت وما اعرف شو عم اعمل. اولا انت مانك كبيره لهالدرجه. شو هالحكي ماما؟ كلياتنا بدنا نكبر. شوفي انا مثلا قديش صار عمري وبعدني لهلا ما تزوجت. يعني انت لما كنتي بعمري انا كنتي مخلفيتنا كلياتنا. وانت ما تنضربي وتتزوجي؟ كم واحد صار طالبك؟ خلينا ماما هلا فيكي انت وبابا، خلينا فيكم. لك يا ابني انا اكره شيء عندي بالدنيا هو الظلم، فكيف امك؟ ايه بس شيء بيجنن. عادي بابا بتصير، حتى انا بعرف العكس. في رجال قبل ال50 بصير معهم عجز. الدكتور محمد عبدوني بتعرفه قال لي انه بالاسبوع الواحد بتمر عليه كذا حاله. الرجال بتصير معهم هي القصه، فنفس الشيء النسوان. نفس الشيء؟ لا سيدي مو نفس الشيء. اساسا امك عرضت حالها على دكتور لحتى تعرف شو عم بيصير معها. انا واثق انه شاف الدكتور. وليش بقى واثق؟ لانه ماما بتحبك وما بيهون عليها زعلك. انا بعترف اني ظلمت ابوكي، بس وحياتك مو بايدي. في شيء غصب عني، في شيء ما عم بقدر اتحكم فيه، بس خلص رح احاول. بوعدك اني احاول. ماما انت ليش ما بتشوفي دكتوره؟ هيك رايك؟ طبعا هيك المفروض. كان لازم من زمان اعرض حالي على دكتور. ما حاضر عشان ابوكي، لانه ما بيستاهل الا كل خير. وانت كمان ما بتستاهلي الا كل خير. ولا انا والله ولا انا. بدك شوف ابني، بجوز فعلا سن اليأس عم يعمل معها هيك، بجوز عم يعمل معها اختلال بالهرمونات، ما اختلفنا. إيه بس ما لازم تستسلم. هذا شغلك انت اللي ما لازم تخليها تستسلم. رجع عاملها مثل ايام زمان، حنون ومتفهم. صدقني بابا انت الوحيد اللي ممكن يطلعها من هالازمه. مساء الخير. مساء النور. شو بدك تفوت؟ وين كنت لهلا؟ كنت عم دور بالشوارع. قصدي من الوقت اللي نزلت من التاكسي صار لك 3/4 ساعة نازل من التاكسي. انت شو عرفك؟ شفتك وهرفع كنت على الفرندا. بالعلامة كان الشوفير اللي وصلك كان رح يدعس الزلمة. عند مين كنت من أهل البناية؟ مش أنا بعرف حدا بأهل البناية. إذا كان في حدا
بده 3/4 الساعة بس ليوصل من الباب التحتاني لهذا الباب. لمع ظهري البعد على الدرج شوي لحتى ارتاح. إيه لا سلامتك سلامتك، ارتاح لك أنا ارتاح. يعني وجه الظهر. ولا يهمك، هلا بعمل لك مساج بتخلي لك الوجع كله يروح. لا دخيلك، المساج بيزيد الوجع. ليش هيك عملت؟ شو عملت؟ إنه بغيب عنك دقيقتين برجع ما بلاقيه. ايه صحيح، انمغصت وانت طولتي بالغرفة، قمت طلعت. لا صدقتك. إيه لا لازم تصدقيني، أنا وقت بنمغص طيب ليه ما كنت ترد على الموبايل؟ كنت قافله. كذاب، لأنه وقت اللي دقيت لك أول مرتين كنت فاتحه. مزبوط، بس انت دقيتي وش الصبح، قمت وقفلته، وبالعلامة لحد هلا قافله. لأنك صرت ببيتي مضطرة أصدقك. جوعان؟ لا ماني جوعان. بلا، طالما كنت عم بتدور بالشوارع فمعناتها جوعان، لذلك رح أحضر لك سفرة رح تاكل أصابيعك وراها. يا خوفي آكل أصابيعي ندم. مو ارجع ما لاقيك، وإلا بقفل الباب وبخلي المفتاح معي. ها يا حبيبي روزا عملتها. مين منكم بيحب يكون ابن اختي؟ أنا، لأنه أكيد رح يتوصى. تحديدا انت لا. ليش بقى؟ لانه وشك مو مريح، انت مبين عليك مجراني مو صاحب دين. يعني أنت اللي مبين عليك متدين يا ابن الكلب. يا رياض يا مصباح. لا مصباح، شو؟ مثل ما بدك معلم، أنا ابن أختك. فهمتوا شو فهمتكم؟ ايه انتوا مين؟ نحن مجموعة متدينين ومتشددين، وكنا نعطي دروس دين للأولاد الصغار. بس يعني يا أبو صالح في فرق كتير كبير بين رجال الدين والحرامية. شلون بدك أنا هيك نقله فرد قلبي؟ هذا شغلكم، ولازم تنتبهوا على حالكم قدامه وتحسسوه انكم اصحاب دين مثل حكايته، وكلمة الله دائما على لسانكم. والمصاحف اللي جبت لكم اياها لازم تضلوا تقروا فيها. هذا أديب مو قليل، إذا شك لحظة إنه أنتم مو أنتم راح يقلعكم برات البيت ويمكن يروح يبلغ عنكم. طمن، فهمنا درسنا. والأسلحة معلم، شو بدنا نعمل فيها؟ تتخلصوا منها. أنا ما بترك سلاحي. شو تفضلت؟ لك يا أخي بركي يداهموا ونعرفوا وين نحن. بصير ما ندافع عن حالنا ونحن عارفانين إنه إذا مسكنا رح ننشنق. فاضل معه حق معلم. إيه بس أديب ما لازم يشوف أي قطعة سلاح، لأنه أنتم بالنسبة له القط بياكل عشاكم. إن شاء الله القط بياكل جوزة حلقك. لا أخذ حصتي كاملة من الذهب والعملات. والله لدقك اسفين يطلع من أحف راسك. الليلة بعد نص ليل الساعة 1 بيجي نايف بياخذكم، وأنا راح أخبر أديب من شان جاهز حاله، وراح أكون عم بستناكم معه. لك حقير ومتعنطز وجايب حاله. قسما بالله خطر ببالي اطرقه بالصحن بنص خلجه. منيح اللي ما عملتها، خليك عم تلعب معه على التقيل، وهي داني اذا ما بيتقلع مهدي برات الشركه. بس يعني انا اذا خربت بيته شو راح استفيد؟ بينشفى غليلك منه. لا سيدي، ما بينشفى غليلي، ما بينشفى غليلي الا اذا حط سالم الازهري ايده بايدي. بعدين اذا بعثنا له المعلومات اللي بنعرفها عن ابنه على صعيد شغلي شو راح ينوب لي؟ ولا شيء. يعني شو؟ ما راح توصل له المعلومات؟ لكن مشان شو بعت وراك؟ بدي اعرف شو بدي اعمل. هلا طالما مهدي ما رضخ لتهديدك ولا رضي يتعاون معك وقال لك روح بلة البحر،
شو في غير انك تخرب بيته؟ لك يا فهيم يا فهيم، اذا خربت بيته تنحل مشكلة شغلي؟ لا هذا حكينا. مشان هيك عم فكر اني انتظر شوي، بعدين بتصل معه على التليفون وبشوف اذا غير رأيه ولا لا، وساعتها لكل حادث حديث. ما حيغيره. مهدي أعناد من التيس، وأنا برأيي تنسى شركات الأزهري كلها. شو ما في شركات مهمة غيرها؟ نعم سيدي، ما في غيرها بالبلد وراح تضل براسي. وأنا حطيت مهدي الكلب براسي، وبكرة خربان بيته. تفضل. ليش هيك مغلبة حالك؟ المهم عجبتك السفرة؟ ولا صفرة الشيراتون. بس هالمرة بدك تشرب معي ها. أنا ما بحب الويسكي. ومن جاني رح صب لك شوية صغيرة بس. ايه بكفي بكفي. شو بدك تشرب نقطة؟ لأني بعمري ماني ضايقه. مو أنت قايل لي إنك تشرب بيرة؟ أو البيرة فيها كحول؟ كاترين بلش معلش. تسمح لي حط بإيدي؟ اوكي. اوكي. تفضل. يلعن عرضه وجع الظهر، ما كان يروح. هلا شفتين ورا بعضهم وبتقول كان في وجع ظهر. بصحتك. كمان شفي. ايه فوفو، نحكي بالمفيد. تفضلي. انت قلت لي بتحبني ولا ما قلت لي؟ قلت لك. كم مرة؟ كتير. وهلا بطلت تحبني؟ مين قال لك بطلت؟ بتحبك عقربة من الصحراء الغربية إن شاء الله. ريت انقطع لساني قبل ما أقول لك بحبك. طالما لساتك بتحبني، يلي بيحب التاني بيهرب منه ولا بيحب يضل قاعد جنبه؟ أنا ما هربت منك. بلا هلا وانت قاعد معي عم تهرب مني. لا والله، بس من وجع ظهري. إلا تفكر بالوجع ما بتعود بتحس فيه. هلا المهم أنا بعد ما تأكدت إنك أنت بتحبني سمحت لنفسي إني أنا أحبك. بقى وين بدك تتركني وتروح؟ وين؟ من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، وإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. لوين طالع بهالليل؟ وانت شو دخلك؟ بعدين شو هاللبس اللي لابستيه؟ ما بتعرفي تضبي حالك ولا ما عاد في اخلاق؟ امشي بطريقة. انا امشي بطريقي. انا امشي بطريقي. تفضلوا. أنا حبيت أجتمع معكم لوحدنا عشان نحكي بموضوع مهم. تفضلوا. الحقيقة أنا نفسيتي مو جاهزة لهالحديث، لكن مضطر لأنه وعدتهم للجماعة إنه أسألكم. سوزان، أنت مالك علاقة مباشرة بهذا الموضوع، بس حبيت تكوني معنا لأنك موظفة أساسية بالشركة، فإذا بتعرفي أي شيء عن هذا الموضوع احكي. أكيد بابا. شغلت بالنا بابا. حدا منكم بيعرف شخص اسمه سليم العمري؟ شخص كبير بالعمر، بيقولوا له أبو أيهم. كأنه ماري علي الاسم. الاسم ولا صاحب الاسم؟ ما بعرف لحتى أشوفه. مؤيد؟ لا. مهدي؟ بعمري مو سمعان بهيك اسم. بابا
شو اسمه الشخص اللي رحت تشتري الارض تبعه واخذت معك وقتها ابو نضال؟ هو اللي عم نحكي عنه، سليم العمري. مزبوط، بس انا ما اجتمعت في هذا الشخص. شو القصة بابا؟ القصة انه الارض اللي كنت بدي اشتريها انا منه وما اشتريتها لانه طلعت صغيرة بالنسبة للمشروع. واحد من بيناتكم اشتراها. واحد مننا؟ لكن بدون ما يدفع حقها. عم تمزح؟ لا اكيد ما عم بمزح. اليوم ابنه وبنته اجوا لعندي على الشركة وحكوا لي. بابا يعني معقول نشتري ارض بدون ما تدرى؟ بعدين نحن مو من الناس اللي بنشتري وما بندفع. قلت لهم هالحكي، لكن هن اصروا انه واحد من بيناتكم، خاصة اخته، وقالت انه ابوها مات بحسرة الارض، يعني مو بس خسروا الارض، راح ابوهم فيها كمان. يا حرام، الله يعينهم. المهم هلا ولا واحد من بيناتكم في له علاقة بهذا الموضوع؟ اعوذ بالله بابا، ما احلاه واحد من اولاد الازهري يعمل هيك عمله. بعدين بابا ابوهم ما قال لهم شو اسم اللي اشترى الارض منه؟ بلى، قالوا ربيع الازهري. ربيع؟ شرحت لهم وضعه وحالته. الله يرجع لنا اياه بالسلامة. يا اخينا مين انت؟ ما تحكي، شو عم تعمل هون؟ قوم لاقي لك قرنه غير هي تقوى فيها. من وشه وثيابه مبينته بالنعمه. شو قصتك؟ ليكون عامل لك شي عمله. هذا يا اجداب يا اخرس. شو ساوي؟ احسن شي بلغ الشرطه. بعينته مو جاي اليوم، شو عليه ما في مشكلة، نرجع بنزرع بكرة. مساء الخير. مساء النور. اهلا ليه فؤاد؟ شو كثير مبكر ابو الفود. انا ماشي بابا، بتوصوني بشي؟ لا سلامتك حبيبي. يلا. سالم بيك، سالم بيك، شوف في يا اثنين مأمور. شرطة جايبين ربيع. ربيع؟ ايه ليكن على الباب. كل هالشي وما بدنا نفوتوا على المسرح. ايه أنا شو بهالبيت يا مؤيد؟ شو؟ كرسي ولا ترابيزة؟ لا تلفزيون 150 بوصة. مؤيد احكي معي جد لأني رح انفجر. هلا المهم انه لقينا اخي ربيع. مؤيد لا تجنني. لك شو بدي جنني؟ كان اخي ربيع ضايع عم ندور عليه، عجبك ما عجبك دق راسك بالحيط. شي؟ اول باب على اليسار. مساء الخير معلم. السلام عليكم. السلام عليكم. يا اهلا وسهلا، اهلا وسهلا، حلت علينا البركه، يا اهلا وسهلا. عمي بعرفك على الشباب الطيبين، ابن اختي مصباح، فاضل، رياض. اهلا وسهلا بالشباب، تفضلوا استريحوا تفضلوا.
اخي انا سلمتك الامانه، مضطر امشي. لا يا عمي ابو صالح، هدول مو امانه، هدول انا افرط برقبتي ولا افرط فيهم. لك تسلم، تسلم يا ابو ضاي. ابو ضاي يا غبي.